السلام عليكم الاخوان، كلشي مزيان، كلشي بخير، كي دايرين نتوما؟ ça va عليكم؟ كلشي هو هذاك. دابا راه جيت نطرق واحد الموضوع اللي هو على واحد المقلب اللي هو مشى باش يدير هذاك المقلب، شدوه ديال ولاد الكلاب، شدوه ديال ولاد الكلاب، قال له باش تشطح، باش تلبس ديك اللبسه وتشطح. هو اللي قال له، حلف له بالله، قال له والله تا غادي نلبسو، غادي نلبسو. هذا هو الموضوع اللي جيت نطرق عليه اليوم، اللي هو مقلب واعر بزاف. هذا المقلب هذا خطير، هذا المقلب هذا كيعزف بالناي، كيعزف هو بالناي. هذا المقلب هذا كيعزف بالناي، مشى كيعزف له، مني مشى كيعزف له قال له عطيني واحد البركه، قال له عطيني واحد البركه. مني قال له عطيني واحد البركه، مشى قال له عطيني واحد البركة مزيان، قال له عطيني واحد البركه، قال له لا سهل ما عنديش. الاخر قال له شنو؟ قال له الاخر، قال له انا مشكل جاي هنايا، راه هربه من الدار، مسائل داكشي. وهو بقى كيدير له هادي مقلب هادي، قال له داك المقلب. مني قال له الا عزفت مزيان، قال له الا عزفت راني غادي نلبس نشطح. قال له واش كتعرف تعزف؟ الاخر ما تاقش، قال له لا راه ما كتعرفش تعزف، قال له لا ما كتعرفش تعزف. هو قال له لا، قال له لا، قال له انت خصك تعزف. ومن يعزف ويدير له داك ال mélodie، دير له ال mélodie، هو بدا كيعزف، دار له، بقى كيعزف بحال هكا، بقى كيعزف بحال هاد اللقطة بحال هكا. وسميتو ومني هو هذا يلاه بغى يلبسوه ضربو، مشاو هجموا بواحد النص. ها انتم تشوفوا معنا اللقطة هنايا، هذيك اللي جمعوا بالنص، غنديروها بالعرض البطيء باش تشوف. عرفتي تعزف نشطح؟ راه نعزف نعزف. ها؟ كنعرف نعزف. ايه. آه، لا. اكد. لا نوريك. والله عزفتي، والله عزفتي تنشطح. آه لا راه نوريك. ها؟ كنعرف نعزف. ضرب العلوة. صافي. وعندك ما تقول؟ آه راه سمعتنا رزق ضايع. تلبس هاديك الجلاب ولا ما تلبسهاش؟ علاش؟ لبسها. قلتي لي الا عزفت غتلبس وغتشطح. ها؟ قلتي لي الا عزفت غتلبس هاد البيجامة، هاد الحوايج ديال العيالات وغتشطح، قلتيها ليا. يلاه لبسهم وشطح. دابا. صحاب غادي تكذب عليا، صحاب. كيفاش تكذب عليا؟ راه انت اللي جي عندي بقيتي تحماق عليا، راه قلتي لي عزف غنشطح، انا عزفت، يلاه لبسهم وشطح. يلاه الله يا امك تلبسهم. ها؟ ريح شي سلطك عليه شي واحد انت في هاد النهار هاد الليل. قلتي لي فمك. ها؟ قلتي لي فمك. شنو هي؟ شنو هي؟ قلتي لي عزف وانا نشطح. ويلا يلا دابا شطح، لبس هادي. انا عزفت دابا ياك. ها؟ يلا لبسهم وشطح. الله يا امك. ها؟ ها؟ راه بديت صحابك غادي تكذب عليا. اسمع لي مزيان، اسمع لي نهضر معاك. نعم، ها. واش بغيت تدبر لي في شي بيلان شي في هاد النهار؟ ودي صحابك غادي تكذب عليا. وسلطك عليا الشاي. ودي صحابك شو تعرف تزعل؟ تحماق عليا ولا شنو؟ وشو ملي قلتي لي تنعزف؟ صحابك غادي تكذب عليا. واش عزفت ياك؟ ها؟ عزفت ياك. عزفت. الصراحة عزفت. عزفت. الصراحة شوف. شو قلتي ليا؟ قلتي لي عزف انا غنلبس الحوايج وغنشطح. يلاه لبس الحوايج وشطح دابا نيت. ها؟ ولا غنهبط على امك بهاد البرد. بهاد الحجرة هادي الراس خليك هنايا. صحابك نشوف. تكذب عليا. عاد تلبسهم. انا انت مالك واش حمق ولا مالك؟ دير النقاب ديو. ودير النقاب ولبس ديك الجلابة تيلبسها يلا وشطح. دير الشطحة ديال العيالات. عشاش اللي ماشي. هذا ضحك. ها؟ هذا الله صافي صافي نغمك والله تنقعد كيفاش معايا؟ وليت هزني هز. غادي نضحكو معاك. كيفاش تضحك معايا؟ وهزني اصاحبي. يا ولد كرمش. ممتي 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 ناري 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 ممتي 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 ناري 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 ناري. واش وضربوا بالمراس ويجمعوا مع هذا المنبر. هذا الشيء اللي كندير لكم هذا المنبر. تهلاو في راسكم، ما تنساوش ابوناو معنا، ما تنساوش بارطاجيو الفيديو، ما تنساوش تخليو الجيمات ديالكم. والسلام عليكم الاخوان، وانتم تشوفوا. والسلام عليكم.